فينا زي الجبل. يعني كل اثنين حنجي السنجات تلف عليه. طاحن في المطاح. عمك تخرف حرق المطاح. دقيقة يا أولاد دقيقة. شو تشتغل بروح الو كيف واحد من دقيقة احنا راح ندخل هذيك النار وراح راح وين؟ بقول يما وراك. حرق المطاح. حرق المطاح. يما ولد شو بيطلع منها؟ جربت الكل؟